السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عدناكم خاوتي toujours كاين جديد. خاوتنا la chambre هذه Barbès، كيما في les commentaires كنتو demandé يعني في ال foncé. خاوتنا رانا خدمنا لكم في ال miel flammé la couleur هذه الاخرى. خاوتنا واللي ما يعرفش يعني ال bois يحسبها في ال hêtre، finition تاعها ما شاء الله. اثاث ثقة يعني toujours كاين ثقة كيما نقولوا حنا خاوتنا. والسعر تاع la chambre هذايا 10 ملايين و500 خاوتي. كيما وعدناكم toujours كاين جديد، اتفضلوا معنا ن proposer لكم l'armoire تاعنا. خاوتنا l'armoire تاعنا كيما راكم تشوفوا فيها 3 portes coulissantes يعني 45 مخدومة كيما راكم تشوفوا فيها لهنا خاوتي، مخدومة ب 45. حاليا صار فيها deux carreaux fumés يعني ما شاء الله. métrage تاعها 2.25 خاوتنا. وكما عندناكم le haut تاعها يعني ما شاء الله، finition تاعها ما شاء الله. فيها deux spots LED خاوتنا. الباب الوسطاني تاعها miroir مرايا كما راكم تشوفوا فيه، وعلى اليمين كيف كيف فيها deux carreaux fumés. نقعدو مع الارموار خاوتي. على اليمين فيها quatre étagères، حاب يقول 5 دفات. الراية تاعها خاوتنا تركيه ما فيهاش تقابع. ال milieu تاعها خاوتنا فيها la traîne plus caisson تحتا tiroir تاعو. وعلى اليسار كيف كيف خاوتنا فيها quatre étagères، حاب يقول 5 دفات. الداخل خاوتنا عريضة يعني ترفد ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معايا خاوتي ن proposer لكم les lits. ال banc تاعها، البونك تاعها اللي فيه 160 متر على 190 متر، مخدوم simili cuir خاوتي. capitonné تاعو ب simili cuir، finition تاعو ما شاء الله يعني بزاف شابه. نقعدو toujours مع les lits خاوتنا. كاع cadrement تاع les lits كاع simili cuir خاوتنا. Même les pans de lit petit dossier يعني ما شاء الله. زين ن proposer خاوتي table de nuit تاعها، تفضلوا معايا. اللي فيها قاعدة زجاجيه، finition تاعها ما شاء الله خاوتنا تحسبوها hêtre. Finition تاعها tiroir لداخل bien fini ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معنا خاوتي ن proposer لكم coiffeuse تاعها. Coiffeuse تاعها خاوتنا فيها 3 tiroirs، 1 2 وهذا troisième خاوتنا. Finition داخل ما شاء الله خاوتنا، finition تاعها ما نحكي لكمش يعني ولا اروع كيما نقول. فيها قاعدة زجاجيه plus خاوتي فيها deux tiroirs secrets، واحد على اليمين واحد على اليسار. الزجاجة تاعها خاوتنا بال biseau كيما راكم تشوفوا فيها. La finition تاعها ما شاء الله. كيما وعدناكم خاوتي في اثاث ثقة toujours كاين جديد، ومرحبا بكم معنا وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خاوتنا. وكما يقول لك صحة عيدكم وعيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير، ينعاد علينا بصحة ولهنا ان شاء الله. خاوتي ما تنساوش les j'aime و les commentaires و abonnez ونا في اليوتيوب. وكما يقول لك مرحبا بكم عندنا ومرحبا بكم، مرحبا بكم، السلام عليكم.